Bon, السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير، ان شاء الله راكم لاباس. Bon خوتي، كاين واحد الحاجة راني حاب نوضحها بخصوص فيزا كندا يا خوتي العزاز، parce que في les commentaires بان العيب تاع شي ناس، ما على باليش الا مفشلين ولا جايزين طريق. تعرفوا الناس اللي جايزين طريق، ماشي des abonnés. Bon خاوتي، اش حبيت نقول لكم؟ Bon، انا كي قلت لكم الحالة مليحة والحالة تشكر، ماشي زعما نطبع فيكم على راسكم ولا حاجه. تسمى اللي يحب كندا وحاب يدفع لكندا وتغلقوا عليه البيبان وتزاروا بانت له كندا، واش نقولوا؟ ربي يوفق. انا واحد كندا دي ما ندفع لها ما نحوس عليها، كي تنفح لي ندير une demande، وإذا عطاو لي نروح نشوف كيما نقولوا الحبايب اللي في ديار الغربة ونعاود نرجع للبلاد. Bon، كاين حاجة ثاني remarquيتها خوتي، الاسئلة بزاف بزاف على الملف تاع كندا واش فيه. Bon يا خاوتي، باش تكونوا على بالكم باللي ملف تاع فيزا كندا واش فيه؟ كيما الكوارط اللي كاين في فيزا شنغن كاينين c'est-à-dire في الملف تاع طلب فيزا كندا. كي يقول لكم ملف تاع فيزا شنغن، معناه واحد خدام لازم له attestation travail، attestation d'affiliation CNAS، compte euro. شنو compte euro؟ gonflé. لا انت في l'Espagne دير 1500، 1800، في كندا gonflé 3200، 3500، 3800، gonflé. في compte دينار بالنسبة للشنغن، على بالكم باللي الناس même يكون عندها solde zéro ولا 200,000 ولا 100,000، هما الصح في la paie، بلي la paie تدخل. بصح في كندا الا عندك دخل واحد اخر، par exemple عندك compte دينار واحد اخر فيه بزاف دراهم ديرو. واهم حاجة في فيزا تاع كندا هي الاملاك خاوتي. هو نفس الملف مع الشنغن، نفس الملف مع الشنغن. وشنو تزيد؟ الاملاك. تسمى اللي عنده مثلا، عنده ما على باليش انا قطعه ارض، عنده منزل، عنده فيلا، عنده كاميوات، طوموبيلات، يدير عليهم فوتوكوبي تاع les cartes grises وترجمة تاع دوك العقود تاع الدار تاعك ولا الفيلا تاعك ولا المصنع تاعك، دير عليهم ترجمه الى الفرنسية وادفعها. Bon، بالنسبة للخوالي اللي تسقسي على يا خو اذا نقدر ندفع انا الزوجة والدراري، normal، كيما تدفع l'Espagne مع الزوجة والدراري ولا تدفع لفرنسا مع الزوجة والدراري، la même chose تقدر تدفع لكندا عادي. سقساوني الناس قالوا لي وشنو هما الاجراءات. Bon، الاجراءات خاوتي انا باش نفهموا مليح بالنسبة للناس اللي تسقسي فيا وخدم les dossiers ما تخدم les dossiers، انا ما نخدم دواسه تاع كندا. قلت لكم انا à part les réservations d'hôtel، les télex، billets d'avion، بالك كش ما نعاونكم formulaire هكا تاع شنغن، parce que formulaire تاع كندا ما درنالوش، compliqué بزاف ويشد اليد. قلت لكم الناس تسقسي على الاجراءات، الاجراءات اللي يعمر يقدر يعمر formulaire يقدر. انا ننصحكم غير شوفوا كش agence de voyage موال في الخدمة هذه. Bon، يعمروكم ال formulaire، يسكانيو لكم les documents، parce que على بالكم بلي la demande visa تندار en ligne، donc يسكانيو لكم كاع les documents، يدير لكم le paiement en ligne. على بالكم بلي le paiement تاني راهو visa carte وراهو 185 $، je pense 185 $. وبالنسبة للناس اللي عندهم refus من قبل وعندهم بصمة من قبل، ينحوا لهم 85 $ تاع البصمه، معناتها تخلص غير 100 $. هادو بالنسبة للناس اللي عندهم refus من قبل. كما على بالكم خاوتي، الحالة كتطول بزاف، عامين حتى لعامين ونص، كاين ناس لحقوا حتى 3 سنين. Mais مؤخرا على بالكم القدم رجعوا لهم، واللي دفعوا janvier و février رجعوا لهم مؤخرا في افريل وماي. يعني الامور راهي ça va تسرحت. ولكن يا خوتي باش نطبعكم تقولوا برايما يطبع فينا على راسنا ولا كش ما عندي مصلحه، انا ما عندي حتى مصلحه. انا سقساوني بزاف ناس قالوا لي يا ابراهيم كندا واش بها هادو الايامات، درت لكم فيديو فهمتكم باللي كندا هادو الايامات راهي مسرحه. هذا واش قلت لكم. بصح هذيك تبقى تمد à vie، تبقى اللي يدفع تمد، اللي يدفع تمد. انا ما يعني ما نضمن لكمش، ضامن ربي سبحانه. خاوتي اعيدها واكررها، انا مانيش طبع فيكم على راسكم. اللي حب يدفع الله يسهل، اللي حب ما يدفعش ما يدفعش. يعني انا مانيش نشجع فيكم باش تروحوا تدفعوا، ما عندي agence de voyage راح نستفاد، ما عندي والو. قلت لكم خبر يعني مليح للناس اللي تحب كندا، بالك كاين des familles حابين يهاجروا ولا حاجه، قلت لكم واش كاين. ثاني واحد الحاجة حبيت نوضحها، والله غير راحت لي الفكره، parce que راني ندير فيديو شغل live، تقدروا تقولوا live، راني نمشي في الطريق ونهضر معكم، donc راحت لي الفكره، والله غير راحت لي الفكره. يا ربي. بالنسبة le dossier، كي تدفعوا le dossier en ligne، ديروا في بالكم بلي passeport، ما passeport يبقى عندكم في الدار، يعني حتى يعيطوا لكم. كي يعيطوا لكم دو passeport تاعكم ومبروك عليكم الفيزا. Normalement هذا ما كان، هذا واش نقدر نحكي لكم على فيزا كندا، هذا ما كان. بالنسبة لي تقول لك الناس اللي تقول لك انا ندفع، est-ce que ندفع مع وليدي وانا عندي ديبلوم، عندي ديبلوم كدا ومرتي عندها ديبلوم، يا خويا انت عندك. ماشي صح كي يكون عندك un diplôme، صح كي يكون عندك un dossier اللي تقابل به. Donc انت كي تقول لي انا عندي diplôme ingénieur في l'électronique، بصح ما عندك ni fiche de paie ni attestation travail، ما عندك والو، كيفاش حتدفع؟ ما تقدرش. وكي تقول لي انا الزوجة ديالي عندها master deux في كاش عفسه ولا عندها دكتوراه، وهي ما عندها لا attestation travail لا والو، كيفاش حتدفع؟ Donc يا خاوتي، واش نقول لكم؟ باش دير une demande de visa لكندا لازم لك un dossier كيما الشنغن، c'est-à-dire راك خدام وعندك كوارتك تقدر تدفع، راك عاطل عن العمل. خوتي، ما نقطعش رحمه ربي، اقولها واعيدها بالنسبة للناس البطالين. الناس البطالين يا خوتي، مانيش نقطع في رحمه ربي. كانت واحد الوقت عند عوام، واحد 10 سنين اللور، 15 سنة اللور، كان واحد كي يكون en chômage يقدر باباه يكون ضامن فيه، باباه، يما، خو، يكونوا ضامنين، يعطوا له فيزا. هذه نحكي بكري. بصح دركا يا خوتي، كي يكون طفل صغير، طفل صغير باباه ولا يماه يضمنوا فيه، حاجة باينه. وكي يكون يقرا مازالو étudiant، هنا واش يسال هذاك l'étudiant؟ يدفع غير واسمها هذيك الشهادة المدرسية تاعو، وباقي الاوراق كامل على باباه. يعني قولوا شهادة عمل تاع باباه، les fiches de paie تاع باباه، relevé de compte euro تاع باباه، الا كان retraité carte retraité تاع باباه، relevé des émoluments تاع باباه. اما بالنسبة للناس اللي c'est-à-dire يقراو، ما كاش الكفيل، ما كاش الضامن، هنا الحالة شغل راح تصعب شويه، وخاصة خاصة للناس اللي عاطلين عن العمل. اللي عاطلين عن العمل يا خوتي، تقدروا تقولوا الحظوظ شبه مستحيل، شبه منعدمة باش تدي فيزا. Donc normalement هذا ما كان، شغل جاوبت لكم على شغل لخصت كاع واش كاين الاسئله، بس الاسئلة خاوتي مانيش لاحق وهكذاك، وراني نجاوب فيكم واحد بواحد. Mais عموما الناس راهي تسقسي على هو شنو هو ملف تاع تاشيرة كندا. كيما قلت لكم خاوتي، اللي عندهم ملف commerçant C20 mise à jour، واش تاني؟ Compte euro ودينار، gonfler الحالة قد ما تقدر. الا عندك املاك تانيك، دير عليهم traduction، ديرهم في ال dossier. بالنسبة للناس اللي تخدم، هاي باينة le dossier: attestation travail، attestation d'affiliation، les fiches de paie، plus هادوك bien sûr réservation d'hôtel و اسمهم assurance de voyage، كوارت هذوك اللي مبينين. هذا ما كان، sauf que زيدوا لها الاملاك و gonflيو في ال compte euro وال compte دينار تاعكم. ونقول خاوتي، ادفعوا وتوكلوا على الله. وال formulaire يا خاوتي، de préférence شوفوا اهل الاختصاص، شوفوا جماعه، c'est-à-dire les agences de voyage. راني نشوف بزاف هادو الايام les publications في الفيسبوك ولا تيك توك ولا normal، جوزوا عندهم، حطوا لهم الملف، هما يدبروا. عطوا لهم كاع المعطيات تاعكم، هما ان شاء الله يدبروا راسكم، وان شاء الله الفيزا تكون من نصيبكم. هذا ما كان. المهم خاوتي، واش نقول لكم؟ اتهلاو في رواحكم وربي يلاقينا في ساعة الخير ان شاء الله. J'espère que هاد la vidéo راني لخصت كاع واش تسحقوا، وان شاء الله يا خاوتي نقصوا علينا بك الضغط تاع الاسئلة. هيا السلام عليكم، تهلاو في رواحكم.